المشاهدون الأفاضل، أسعد الله أوقاتكم أينما كنتم، بكل خير أحييكم. ومن الفضائية الإريترية أقدم نشرة أخبار المساء وأستهلها بالعناوين. وزارة التعليم تقيم عملها. نجاح تطعيم الحصبة في الإقليم الجنوبي. جهود مرضية لتطعيم الماشية في ملبسه. حكومة كردستان العراق تدين اقتحام معسكر للجيش التركي قرب دهوك. روسيا والصين تعرقلان مسعى أمريكيا في الأمم المتحدة لتأييد غوايدو، والمبعوث الأمريكي لأفغانستان يؤكد إحراز تقدم في المحادثات مع طالبان. السلام عليكم ورحمة الله. قيمت وزارة التعليم في الاجتماع الذي عقدته في 24 والخامس والعشرين من يناير الجاري تنفيذ برامج عام 2018 وأطلقت برامج هذا العام. وقال وزير التعليم السيد سمر الرسوم في الكلمة التي ألقاها إن التقييم نصف السنوي الذي تم في شهر أغسطس من العام الماضي والتقييم الحالي يهدفان لتنسيق العملية الوطنية لتقديم التعليم وإنفاذ البرامج، مؤكدا على الأهمية الكبيرة للتقييم الجاد للخطط وكيفية تنفيذها والمميزات وأوجه القصور. وأشار إلى إعداد وثائق هامة من عمليات التقييم التي جرت منذ عام 2017 بمشاركة جميع أقسام الوزارة تمهيدا للمهام التي ستنفذ من عام 2018 وحتى 2022، ويجري تنقيح الوثيقة العامة للنظام التعليمي. وأوضح التقييم عن القيام بدورات تدريبية ودراسات للدفع بالعملية التعليمية وطباعة الكتب بلغة الأم لمختلف المستويات، والقيام بأنشطة توعية لرفع المشاركة في التعليم وتوفير مواد المعامل. وذكر التقييم بأن عدم إيصال الكتب الدراسية مسبقا وعدم إعداد مراجع للدورات التدريبية وانقطاع الفترة الدراسية في المدارس التي تدرس بالمنهج الإريتري في السودان من التحديات والقصور التي واجهت العمل. وتم توضيح في الاجتماع برامج هذا العام والتوصية للتنسيق لتنفيذها. أعلن مكتب وزارة الصحة في الإقليم الجنوبي عن نجاح حملة التطعيم ضد الحصبة والحميرة أي الحصبة الألمانية وتقديم فيتامين ألف في الفترة من 21 وحتى 30 من نوفمبر الماضي بالإقليم بمشاركة المواطنين والمؤسسات الحكومية. أوضح منسق التطعيم السيد كبروم تسفماريان في التقييم الذي جرى بمدينة دباروة عن تطعيم أكثر من 300 ألف طفل من عمر 9 وحتى 15، وبلغت نسبة التطعيم أكثر من 96%. وأشار إلى المشاركة النشطة للإدارات والمدارس والاتحادات الوطنية وأعضاء المجلس لإيصال التطعيم إلى القرى النائية، مشيدا بدور أولياء الأمور لتطعيم أبنائهم. من جانبه أوضح مسؤول مكتب وزارة الصحة في الإقليم الجنوبي الدكتور أمانييل محرتاب إن التطعيم الذي جرى ل10 أيام والتنسيق الذي شهده يعتبر تجربة كبيرة للبرامج المماثلة التي ستنفذ مستقبلا. وأوضح التقييم بأن نقص المواصلات والاتصالات والإحصاء غير الدقيق بشأن السكان وتضاريس القرى غير المناسبة من التحديات الأساسية التي واجهت برنامج التطعيم. وقال المدير العام لقسم الخدمات الاجتماعية في إدارة الإقليم الجنوبي السيد قلاب تسفاسلاسي في ختام الاجتماع إن التوعية المسبقة والمعلومات الدقيقة عن السكان ضرورية لإنجاز التطعيم. وتعتبر الحصبة والحميرة من الأمراض الخطيرة التي تسبب الإعاقة والوفيات ما لم تجد التطعيم والعلاج الصحي. أعرب سكان ضاحية ملبسو بمديرية حلحل عن ارتياحهم لخدمات تطعيم الماشية في الضاحية. وأوضح السكان إن تجمع القرى ساعد لتطعيم الماشية ودرء الأمراض الحيوانية والأمراض المنتقلة من الحيوان إلى الإنسان. وأشار سكان ملبسو إنهم لمسوا بأن تجمع القرى أساس التطور من خلال سوق الماشية النشط والأعمال التجارية الأخرى وإرساء الخدمات الاجتماعية حسب الأولويات. وذكر مدير ضاحية ملبسو السيد محمد علي صالح عن وجود مؤسسات تعليمية من رياض الأطفال وحتى المرحلة الثانوية ومؤسسات صحية وخدمات المواصلات والهاتف النقال والكهرباء المستدامة والمياه. ويقطن ملبسو التي تبعد مسافة 60 كيلومترا إلى الشمال من مدينة كرن
يقطنها أكثر من 8,000 نسمة. قالت وزيرة الصحة مينا نور حسين إن النجاحات التي حققتها إريتريا في إنجاز أهداف الألفية تدفع لمزيد من العمل لإنجاح أهداف التنمية المستدامة. ودعت في الاجتماع التقييمي لمكتب وزارة الصحة في إقليم عنسبة الذي عقد في مدينة كرن لتنسيق كافة المؤسسات لتنفيذ برامج أهداف التنمية المستدامة من عام 2017 وحتى 2021. وأوضح مسؤول المكتب الدكتور كسة برهان سلمون إن أنشطة التوعية التي جرت مكنت من رفع الولادة في المؤسسات الصحية وبلوغ التطعيم نسبة 76%، وتجري أنشطة تنسيق مع إقليم القاشبركة لخفض الأمراض المعدية والسيطرة على مرض الكرفس. وأشار أيضا إلى العمل الفعال للسيطرة على الأمراض غير المعدية، موضحا بأن الدراسات التي جرت في 5 مديريات بيّنت بأن مرض التراكوما بلغ نسبة 1.4% في مديرية عتك اليزان، وأقل من 1% في المديريات الأخرى، وارتفاع وعي المواطنين بمرض السل. وذكر الجهود المبذولة لمتابعة التأثير الجانبي للأدوية، ودعا الاجتماع للاهتمام بالأمراض المنتقلة من الحيوان إلى الإنسان. نتوقف سادتي مع فاصل قصير ونعود لمواصلة الأخبار. قال سكان ومسؤولون أكراد إن محتجا قتل وأصيب 10 آخرون على الأقل عندما اقتحموا معسكرا للجيش التركي قرب دهوك في إقليم كردستان العراق وأحرقوا دبابتين ومركبات أخرى. وقال نجيب سعيد المسؤول الصحي الكبير في المنطقة إنه لم يتضح بعد سبب الوفاة. وقال إن الجنود الأتراك أطلقوا النار على المحتجين، وأن حرق المركبات والمعدات تسبب في عدة انفجارات. وقالت تركيا إن الهجوم نفذه أعضاء في حزب العمال الكردستاني اندسوا بين المدنيين لتأجيج الصراع بين القوات التركية والسكان المحليين. وأدانت حكومة كردستان العراق في أربيل بشمال البلاد اقتحام المعسكر، متهمة مخربين بالتحريض على الواقعة في إشارة مستترة لحزب العمال الكردستاني، وهو منافس للحزب الديمقراطي الكردستاني الذي يهيمن على حكومة أربيل وتربطه علاقات عمل مع تركيا. عرقلت روسيا والصين وجنوب إفريقيا وغينيا الاستوائية مسعى أمريكيا لاستصدار بيان في مجلس الأمن الدولي يعبر عن تأييد كامل للجمعية الوطنية الفنزويلية باعتبارها المؤسسة الوحيدة المنتخبة ديمقراطيا في البلاد. وجاءت هذه الخطوة قبيل اجتماع لمجلس الأمن بناء على طلب وزير الخارجية الأمريكي مايك بومبيو، بعد أن اعترفت الولايات المتحدة ومجموعة من الدول في المنطقة بزعيم المعارضة الفنزويلي خوان جوايدو رئيسا للدولة، وحثت الرئيس نيكولاس مادورو على التنحي. وتعارض روسيا مساعي الولايات المتحدة، كما اتهمتها بمساندة محاولة انقلاب، مما يجعل فنزويلا في قلب نزال جيوسياسي متصاعد. ودعا وزير الخارجية الأمريكي مايك بومبيو يوم السبت دول العالم لاختيار جانب في أزمة فنزويلا، وحث على دعم زعيم المعارضة الفنزويلي خوان غوايدو، والدعوة لإجراء انتخابات حرة ونزيهة في أقرب وقت ممكن. أكد مبعوث السلام الأمريكي الذي يقود محادثات مع حركة طالبان لإنهاء الحرب في أفغانستان إحراز تقدم خلال محادثات استمرت ل6 أيام في قطر. وقال المبعوث زلماي خليل زاد إنه لم يتسنى التوصل إلى اتفاق مع طالبان، لكنه عبر عن تفاؤله وأشار إلى استئناف المباحثات قريبا. وقال مسؤول في حركة طالبان إن مفاوضين أمريكيين وافقوا على مسودة اتفاق سلام تنص على انسحاب القوات الأجنبية من أفغانستان في غضون 18 شهرا من توقيع الاتفاق. ووفقا لمصادر طالبان، قدمت الجماعة المتشددة تأكيدات بعدم السماح لمقاتلي تنظيمي القاعدة والدولة الإسلامية باستخدام أفغانستان لمهاجمة الولايات المتحدة وحلفائها، وهو مطلب رئيسي لواشنطن. نشر موقع إخباري صيني خبر افتتاح شركة علي بابا الصينية لفندق متطور
كما لو كنت تسافر إلى المستقبل، فهو فندق يعمل بتقنيات الذكاء الصناعي في تقديم كل خدماته للنزلاء. فندق فلايزو والذي تطبق فيه مجموعة علي بابا أحدث الأساليب التكنولوجية، يضم طاقما كاملا من الروبوتات الذكية المسخرة لخدمة النزلاء كتوصيلها للطعام والمعدات الشخصية للغرف وتلبية العديد من الطلبات بسرعة قياسية وبكل حرفية. وتقول مجموعة علي بابا إنها تخفض بشدة تكلفة تشغيل الأعمال البشرية وتقضي على حاجة النزلاء للتعامل مع الأفراد. ويوضح الموقع أن الفندق يضم 290 غرفة، وأنه يستخدم تقنية تكنولوجية متطورة تسعى من خلالها مجموعة علي بابا بيعها لقطاع الخدمات الفندقية في المستقبل، بالإضافة إلى أنه تعتبر فرصة لاستعراض مدى براعة المجموعة في مجال الذكاء الاصطناعي. انتهت نشرة أخبار هذا المساء، قدمتها لحضراتكم من الفضائية الإريترية. شكرا لمتابعتكم.